السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين. لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم كيما راكم تشوفوا جيتكم بوصفه جديده. الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم راح نحضر معكم بان سويس. هذا البان سويس ان شاء الله نتمنى منكم انكم تجربوه باسكو وصفه بزاف ناجحه وبنينه. حنبدا معكم في طريقه التحضير تاعنا تاع البان سويس. بسم الله. هنا راح نبدا معكم في طريقه التحضير تاعنا تاع بان سويس. واش نحتاجو هنا كمقادير؟ كيما راكم تشوفوا هنا نديرو كاس تاع الحليب يكون دافي. هنايا الحليب تاعي ما يكونش سخون وما يكونش بارد، لازم يكون حليب دافي. عندي كاس حليب دافي. هنا عندي مغرفه ماشي معمره مليح تاع الخميره تاع الخبز، ولا 10 غرام تاع خميره تاع الخبز هكذا. عندي هنا 2 مغارف تاع السكر بما يعادل 40 غرام تاع السكر. عندي هنا مغرفه تاع العسل، مغرفه تكون معمره مليح. هنا نضيف 2 مغارف تاع الفارينه، هذه المغرفه الاولى. المغرفه الثانيه هنا عندي مغرفه صغيره تاع خميره الحلويات بما يعادل 5 غرام تاع الخميره تاع الحلوى. هنا رايحه نخلط كامل المكونات اللي كنت درتهم، نخلطهم مليح. بعد ما خلطت المكونات تاعي كامل هادو اللي درتهم، واش راح ندير؟ راح نغطي على الخليط تاعي وهنا نخليه لمده 15 دقيقه، نخليه حتى يخمر شويه، من بعد كنعاود نرجع لكم. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما خليت الخليط تاعي يتفاعل لي لمده 15 دقيقه، شوفوا هنايا كيفاش طلع لنا. هنا راح نضيف على الخليط تاعي حبه تاع البيض. هنا راح نضيف 4 مغارف تاع الزيت بما يعادل 35 غرام تاع الزيت هكذا. عندي هنا مبشور تاع حبه تاع التشينا. نكمل ندخل كامل هاد المكونات اللي هي حبه تاع البيض مع الزيت والقشور تاع التشينا. هنا نبدا ندخل الفارينه تاعي. هنايا حندير الكاس الاول، الكاس الثاني، وهنايا نضيف نص كاس. تما هنا كميه الفارينه اللي درناها هي 2.5 كيسان تاع الفارينه، ونشوفوا اسكو الفارينه تاعنا تشرب ولا ما تشربش. نضيف على الفارينه تاعي نص مغرفه صغيره تاع الملح باش يعدل لنا الذوق. هنا نخلط الخليط تاعي، نخلط الفارينه ولا ندخل الفارينه تاعي في الخليط هكذا. هنايا شوفوا العجينه تاعي كيفاش هي طريه. حنزيد نص كاس تاع الفارينه. هنا نضيف نص كاس تاع الفارينه تاعنا هكذايا ونخلط مليح ونشوف. هنا البنات في هذه العجينه تاعي درت 3 كيسان تاع الفارينه بالاضافه الى 2 مغارف اللي كنا درناهم في الاول. هنا بعد ما طميت العجينه تاعي راح نضيف كميه تاع الزبده. هنا حندير 50 غرام تاع الزبده، حندخلهم في العجينه تاعي بهذه الطريقه هكذا. هنا الزبده تاعنا نحاولوا ندخلوها في العجينه هكذا ونعجنوا شويه. هنا نعجنوا، شوفوا هنايا ما نخافوش العجينه تاعنا، نعجنوها مليح حتى تنضم لنا كامل العجينه. شوفوا البنات بعد ما دخلت لها الزبده تاعي تحصلوا على عجينه تكون شوفوا طريه. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما دخلت لها الزبده مليح خليتها نردها في ريسيبيون ولا في بول اللي كنا خلطنا فيه ديجا. رايحه نغطيها ونخليها حتى تخمر ولا حتى يضاعف الحجم تاعها باش نعاود نرجع لها. بعد ما خليته هنايا حوالي 20 دقيقه، هنا واش راح ندير؟ حنجيب العجينه تاعي ونقسمها الى 8 كريات. كما قلت لكم راح نقسموا 8 كريات. هنا بعد ما شكلت العجينه تاعي الى 8 كريات، راح نجيب بالوحده ونبدا نخدم هكذا. نرش البلون دو طرافاي تاعي بشويه فارينه باش ما يتلاصقناش ونبدا نفتح فيها هكذا. شوفوا العجينه تاعنا كامله حنفتحها بهذا الشكل ونعاود نرجع لكم. نستعينوا بشويه فارينه هكذا.
شوفوا هنا بعد ما فتحتهم كامل بهذه الطريقه، معليش زعما تكون حبه كبيره وحبه صغيره شويه ولا لا فورم ماشي كيف معليش. المهم حنا فتحناهم كامل هكذا. هنا جبت كميه تاع زبده خاصه بالتوريق ذوبتها. ما بعدك واش ندير هنايا بعد ما ذوبتها نجيب العجينه تاعي ولا نجيب وحده رايحه ندهن الوجه تاعها ورايحه نضيف ندير اختها من الفوق ونعاود ندير زبده. نكمل هذا العجينه تاعي كامل بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا والصوره واضحه. دونك بين كل طبقه وطبقه رايحه ندهن كميه مليحه تاع زبده خاصه بالتوريق، ماشي زبده اللي نستعملوها هنايا، لازم تكون الزبده خاصه بالتوريق. نديرو بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا بين كل طبقه وطبقه رايحه ندهن مليح الزبده تاعي. هنا الطبقه الاخيره مش حندير لها الزبده، نخليها هكذا ما نمسحهاش من الفوق بالزبده. هنا رشيت البلون دو طرافاي تاعي بكميه قليله تاع الفارينه ونبدا نفتح العجينه تاعي غير بالعقل بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. نحاول نحلها هنا على شكل مستطيل بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا هنايا. نحاول نحلها قد ما نقدر كما راكم تشوفوا هنايا. كل ما تكون العجينه طريه كل ما حتسهلنا عمليه الفتح تاع العجينه تاعنا. بعد ما فتحتها هكذا على شكل مستطيل كما راكم تشوفوا هنايا رايحه نجي ندهن الطبقه تاعنا بزبده خاصه بالتوريق كما راكم تشوفوا. ندهن كامل السطح تاع العجينه تاعي. بعد ما دهنا سطح العجينه تاعنا كيما راكم تشوفوا هنايا. هنا الداخل واش راح ندير لها؟ هنايا جبت حبيبات الشوكولا راح نذري كامل من الفوق ورايحه نجيب هاد الحلوه تاع الفيرميسيل وشوكولا ثاني راح نذري من الفوق. تقدروا تزيدوا شويه زبيب كيما حبيتوا. بعد ما ولا هنايا نقدروا ثاني نستعملوا شوكولا نسكرفجوها ورايحه نديرها لداخل. بعد ما درت لي بيبي وشوكولا والفيرميسيل وشوكولا ثاني رايحه نلوي بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا. رايحه نرولي العجينه تاعي وهنا هذه الفتحه رايحه نحاول نغلق مليح باش الغولي تاعنا ما ينحلناش. من بعد داك الفتحه اللي غلقنا بها رايحه نديروها هي اللي من تحت ونجي نقطع بان سويس تاعنا. شوفوا كيف هنايا نقدروا نقطعوا رقيق ولا خشن كيما حبيتوا. انا ندير هكذا دو دوا ونقسم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. ندير دو دوا ونقطع. هنايا هاد الكميه اللي عطيتها لكم تقدر تخرج لكم حتى 13 حبه على حساب الحجم تاع البان سويس اللي درنا. بعد ما قطعتهم كما راكم تشوفوا نجيب كل نص رايحه نبلاطيه شويه. من بعدك نديرو في السنيوه ونعاود نضغط عليه ولا نبلاطيه هكذايا باسكو راح يتنفخنا. هنا كما راكم تشوفوا رايحه نبلاطيه شويه في سور البلون دو طرافاي تاعي. من بعدك نديرو في السنيوه ونعاود نضغط عليه من الفوق. بعد ما درت الحبيبه تاعي في السنيوه فرشت بابي كويسون. واش راح ندير؟ نغطي على السنيوه تاعي ونخليهم يخمرون لمده 10 دقائق ولا ربع ساعه. بعد ما يخمروا لنا يطلعوا لنا مليح واش راح ندير هنايا؟ نجيب صفار تاع حبه بيض رايحه نزيد عليهم 2 مغارف تاع الحليب نخلطهم مليح. من بعدك نجي ندهن كامل السطح تاع البان سويس كيما راكم تشوفوا ونحاول ندهن ثاني الاطراف مع الطرف هكذايا باش يجي لنا اللون الشباب. بعد ما دهنت كامل الحبيبات تاعي رايحه نديرهم في الفوغ يكون مسخن مقبل على درجه حراره 180. كي نشوفوا البان سويس تاعنا طابلنا من تحت رايحه نطفيه من تحت ونشعلو يتحمر من الفوق. والبان سويس تاعنا هنا راهو واجد. بعد ما جبدته من الفوق وبرد لي تماما نجيو التزيين من الفوق سواء نحبوا ندهنوه بالعسل ولا بالمعجون تاع المشماش. سينو نحبوا نضريو عليه هكذا سكر غلاس يجي بزاف هايل بنين خفيف. واش نقول لكم يوالم بزاف مع قهوه حليب ولا مع لاتاي. سورتو راهو داخل علينا شهر رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا. الناس اللي تحب تسحر بهاد لي بغيوش ولا بان سويس ولا راح يوالمهم بزاف في السحور تاع رمضان. نتمنى منكم انكم تجربوا الوصفه وتعجبكم. وهذه الوصفه ثاني اللي محبي الشوكولا ثاني حتعجبهم بزاف. رايحه نقسم معكم حبيبه نشوفوا كيفاش جا خفيف. كيما راكم تشوفوا هنا قلت لكم الحلاوه تاع العجينه تاعنا تجي معتدله لكن كي نزيدوا له العسل من الفوق ولا المعجون تاع المشماش راح يجي لنا ذوق بزاف رائع. اذا عجبكم لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم ما تنسوناش بجيم وكومونتير. نقول لكم تهلاو بزاف في رواحكم. تلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. بقى على خير.